السلام عليكم من اطلاق درس اليوم درس قصيد جدا المهم خاص بالنورمال بازدلات انك عبر عن اللون الاحمر هنا ده كده عبارة عن اضاءة بالشيدر ما استخدناش ما لايكوش علاقة بمصدر اضاء ده مالوش علاقة تماما بمصدر الاضاء وايضا في الجانب ده عبارة عن لون بالازرق مالوش علاقة بمصدر الاضاء نهائي ولكن ده عبارة عن اه تعديل في تعديل في النود اتر احنا ممكن اه نبدأ من البداية خاصة يكون عندنا فقط هيكون فيه عندنا ده كده ببساطة النود فخلينا نبدأ من البداية تماما ممكن احزف كل نبدأ بعد كده هضيف نختار نختار لكم هذه ممكن هزي خلينا اختار هزي ونبدأ نضيفها في بعد كده نختار ميكس ار جي بي اوفر لي هنضيف هنا فاليو ممكن نضيف هنا ولكن ده يكون اخر واحد عشان نزود الاضاءة سنضيف هنا فاليو بحيث الرقم يكون اكتر من واحد الاضاء تكون شديدة خمسة او ستة ده كده مسبوع الاضاءة هيدلوكم زي اطلق النورمال فيكون في عندنا جيومتري في عندنا نورمال فيكتور من هنا فيكتور نورمال نوصل النورمال بالنورمال ونوصل النورمال بي او الضوت عفوا الضوت بالجري نلاحظ ان الجري ده كان لون رصاصي فبتوصل بلون رصاصي النورمال لون ازرق وتوصل بالنورمال ممكن نعدل هنا ده كده المصدر الاضاءة برضو خلينا نقول ان في هنا ميكس ايضا نغير اللون هنا اللون ده يكون ابيض فالعاوزين نغيره لولي يكون لون احمر او ازرق فميكس ارجي بي وكالر اللون هيكون بهذا الشكل ايه خلينا نقول ان اللون زي كده طيب اللون ظاهر ولكن ممكن ان نزبط شوية ده كده اللون بهذا الشكل لو ضغطنا على الدوت فده كده النورمال الكلر هيكون واحد اللون نختار ايضا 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 هنا نصدر شديد ايضا وهنا نزبط عن نورمل هنضيف نظيف نورمال. وينضيف نورمال وضوت. الجيومتري نورمال تونو. خليني نشوف الضوت. هنغير هنا. ما هيكون مصدر إضاءة الأزرع. هذا مصدر إضاءة اللي بالمحمر. هذا مصدر إضاءة اللي بالأزرع. فلو غيرنا هنا لون مختلف وليكن أصفر. فكذا في مصدر الإضاءة. ده كذا اللي هو اسمه نورمال. طبعا مصادر إضاءة ممكن غير من هنا. والكلام ده يعني غير مرتبط بالإضاءة أو بمصدر الإضاءة اللي هو ده طبعا من أهم في الإضاءة. الكلام ده بتم تنفيزه أو إضافته عن طريق الشيادر إيتر. وليس أو نورد إتر. ولا شارك خلاص بالإضاءة تماما. ألاحظ لو غيرنا الإضاءة فما فيش أي اختلاف. أو تأي تسير على نورمال بيزد ليتنج. ذلك كان ملخص درس اليوم وإلى اللقاء في أدت الدروس قليل. نورمال بيزد. شكرا